متاع بالدنيا، ولا تذقها طعم الألم ولا دموع الحزن. يا رب بحجم سمائك السبع أرح قلبها وأسعدها وأحفظها لي. اللهم اشفي أمي من الداء واكشف لها الدواء، واجعل جسدها صابرا على البلاء. اللهم أنت أعلم بحالها، فاشفها وأطل في عمرها يا رب العالمين. اللهم أرزق أمي فوق عمرها عمرا وفوق صحتها عافية، ولا تحرمني من وجودها. اللهم اجعلها من الذاكرين لك، الشاكرين لك، الطاعين لك،